وهذا الفيديو اللي غتشوفوا هو شريط مسجل حقيقي في ديك اللحظة ديال إل تشابو فاش سمع هذيك يلاه نمشيو، ومشى لجهة الطواليت ومن تما غبر ما بانش. ديك اللحظة فاش هبط إل تشابو لقاهم دايرين ليه السلوم، وهبط ركب في داك الموتور وضربوا ديك المسافة ديال كيلومتر في 2 دقائق. ملي وصلوا لنهاية النفق طلعوا في السلوم وعطاو لإل تشابو حوايج جداد وطلعوا في واحد الكاميو وغبر ليهم الاثار. من بعد هادشي عياو ما يقلبوا عليه وما لقاوش، ومن تما البوليس تاع المكسيك ما رضاوش، والحكومة في ديك الوقت بحال تشوهات وبغاو يغطيو على هذا الخطا اللي وقع. من بعد الهروب ديال إل تشابو التاريخي من السجن، توصلت الشرطة المكسيكيه للمكان اللي كيتواجد فيه إل تشابو ومشاو باش يشدوه. بالفعل مشاو وانضمت الشرطة المكسيكيه واحد التدخل سريع للبلاصه اللي كيعتقدوا ان إل تشابو غيكون فيها، وعرفوا باللي انه كاين تما 100%، ولكن.